سلام خوتي وخواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير ويلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال. البنات، بغيت نشارك معكم الغديوه ديال نهار اليوم. صراحة البنات، ما شاركتش معكم داكشي من الاول، وانما غادي نشارك معكم التزيين، غنشارك معكم بعض المقتطفات. هادشي اللي كاين البنات، هنايا راه العائلة كلها مجموعين في دارنا في البلاد. البنات، هنايا خواتاتي موجدين الغدا، العائلة تبارك الله كثيره، راكم عارفين البنات ملي تكون الدار عامره. المهم، هنايا كنعسلو السفرجل، السفرجل ديال الدار البنات. هذا راه كاينه واحد الشجرة في الدار، هاد السفرجل ديالها. وهنايا خواتاتي كاين البرقوق، وغادي نشارك معكم ان شاء الله حتى اللحم، حتى هو راه طايب. شوفوا البنات، ها هو هنايا البنات، عندنا ثلاثة ديال الكتوفه ديال الغلمين. نتوما مالين الخير، خيركم في ديوركم البنات، غير تنبغي نشاركوا معكم داكشي تنديروه في اليوميات ديالنا وصافي. هادشي اللي كاين، نصبينو على الفاخر البنات. هانتوما كتشوفوا ما شاء الله، ما نعاودش لكم كيفاش جا. هانتوما خواتاتي راه طاب على الفاخر، وغادي نحيدوه من فوق النار. غادي نصور لكم قاع الدار فين حاطين اللحيمات تيطيبوا. هانتوما البنات في قاع الدار تما كاينه واحد الزيتونه دايرة الظل، تماك فين حاطينو تيطيب. وهنايا خواتاتي غادي ندوزو باش نقدموا الغدا. كاينين جوج ديال الحطات، العائلة تبارك الله مجموعه، رجال وعيالات. نتوما مالي الخير البنات، كل وحده خيرها في دارها. كيف ما قلت لكم، بغيت نبغيو نشاركوا معكم اليوميات ديالنا، وهذا مكان البنات. جا طايب زوين ومدغمر، واحد التغميره فيه زوينة تبارك الله وخاتر. صراحة البنات، كنت بغا نشارك معكم الطريقة من الاول، ولكن ملي جيت لقيت اختي صافي ناصبه وبدات داكشي كله طايب، صافي قلت انا نشارك مع البنات غير التقديم. وهانتوما معنا ان شاء الله. وكنتمنى خواتاتي الفيديو يعجبكم، وإلا عجبكم الفيديو ما تنساونيش من اللايك، من الاشتراك في القناة، فضلا وليس امرا البنات، وشي تعليق يكون زوين بحالكم. وهذا ما كان. صراحة البنات، جلست في العروبية واحد 10 ايام، جلسنا تماك، خواتاتي حتى هما جاو من كازا، وانا مشيت من هنايا من سيدي بنور، تلاقينا في الدار صافي وبقينا جلسنا ما شاء الله، الضحك والتعاويد، وصراحة شحال ما تجمعنا. المهم تجمعنا وجلسنا يا اختي على الطيابات وعلى الماكل وعلى الزرود، ما نعاودش لكم يا البنات، والسواق. ايوا الحمد لله، اللهم اديمها نعمه واحفظها من الزوال يا ربي. مزيان البنات هكا مرة مرة تجمع العائلة ويحيوا صله الرحم ويتفكروا ايام زمان، قولها وضحك عليها، والجماعة، وتيجيو عندنا الحباب هكا مع الجيران. المهم تنخلقوا اجواء زوينة وتنديروا الطعارج وتنبقاو نلعبوا. المهم تنحاولوا هكا نفوجوا، وبنادم باش شوية يبدل الحيوط ويبدل حتى الروتين. راكم عارفين البنات، ملي تتجي لدارك ما كاين نجري عليا نجري عليك، وملي تتخرجي من دارك راه تتفوجي شوية، تتحاولي تنساي داكشي اللي انت خليتي وراك. سبحان الله، ملي رجعت للدار وانا جري عليا نجري عليك من هادي لهادي، وجينا البنات مع الدخول المدرسي الحمد لله. دابا نيت راه عاد وصلت بنتي الصغيرة للروض، عاد جيت. وقلت نمونطي لكم هذا الفيديو نحطو لكم، وكنتمنى يعجبكم البنات وينال الرضا ديالكم. وشكرا لكم بزاف البنات، الفيديو اللي حطيته كتفاعلوا معاه، شكرا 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 من القلب. صراحة هاد القناة البنات غير تنتونسوا بها، والحمد لله ولو عندنا صحابات وحبابات من بعيد، واخا ما تنعرفوش بعضياتنا شخصيا، وانما تتحسي براسك عزيزه على دوك الناس، وتا دوك الناس عزيزين عليك. سبحان الله، واحد المحبة اللي ما فيها لا مصلحة لا حتى شي حاجة البنات، غير لله في لله. هادشي اللي كاين. ما البنات راه ما بقات لا جوره لا حتى شي حاجة، اللهم هكا ديري اصدقاء وصحاب من بعيد. خذوها مني نصيحة البنات، اللي عندها شي باب تسدوا عليها، وبلاش عليا من ديك خيطه بيطي، راه ما فيها حتى شي حاجة البنات، ما فيهاش الرباح، فيها غير المشاكل والصداع، وتيجيبوا لك الهضرة ويلقطوها من هنا ويجيبوها لك من هنا، حاجة كاينه وحاجه ما كايناش، وتيخلقوا لك المشاكل. اللهم اختي نسد عليا بابي، صحاباتي وجاراتي وحباباتي هما وليداتي وهما خواتاتي، وهي الوالدة ديالك البنات. نصيحة مني وعن تجربه، اللي عندها شي باب تسدوا عليها، وداكشي يكون في حدود. صراحة البنات تتبقاي انتي عزيزه، وجيرانك وصحابك عزاز. ايوا الله يهدي مخلق البنات، والله يصاوب، والله يهدينا للخير يا ربي، الله يهدينا لطريق الخير، الله يبعدنا على ولاد الحرام، والله يبعدهم علينا. هادشي اللي كاين البنات، مرة تسمعي شي حوايج وتتشوفي شي حوايج تيخلعوك والله العظيم. ايوا اللهم لك الحمد. هنايا راه الوالدة مسكينه تتصايب، هنايا تتقاد وتتهلا لك في الحطه ديال الرجال يا اختي، تتهلا لك في الحطه ديال الرجال، بقى عاقلة على داكشي الاول، داكشي ديال جدودنا جداواتنا، كانوا الحطه ديال الرجال تتكون مختلفة وكلشي تيكون متول. ها هو البنات الطبسيل ديال الرجال، شفتوا كيفاش داير، مفركس ومقاد ومتول. هذا الطبسيل ديال العيالات حتى هو الصراحة مفركس ومتول. الصراحة البنات كتشوفوا الصفرجل شوية صغير، راه حيت الصفرجله تدير الصفرجل غير صغير ودغيا تيطيب بلدي وزوين. وهنا اختي من بعد ما كلينا المريقه وداك الشيء، هنايا دازت اختي باش تصايب السفه. السفه هنايا راه طايبه، واحد السفه عندها البنات ما شهيتكم فيها، ودايره فيها العنب الابيض ها هو. تتجي غزاله. واحد النهار دوزنا باقيين تنتغداو، دخلوا واحد الجيران هكا، جيران دارنا، ايوا بقينا تنعاودو تنضحكو ما شاء الله عليهم هذوك الجيران فنين يا البنات هكايا. سبحان الله، باقا الجوره في العروبية، والله البنات الى الجوره والصحبه مازال في العروبية، اما في المدينة راه ما لقات لا صحبه لا جوره، ولا غير الغدر وغير حسدني نحسدك وحضيني نحضيك. الصحبة يا البنات والجوره باقا عند الناس البلاد، باقين عاقلين على داكشي الاول، باقين تيتجمعوا وتتحسي بهم تيبغيوك، وإلا شافوا هكا جا عندك الضيف تيجيو عنده يسلموا عليه وتيعرضوا عليه وتيجيبوا شي حاجة في يديهم. ماشي بحال الناس ديالنا حنايا في المدينة تيبدا يطلعوا لك غير من الشراجم، تيطلعوا لك غير من الشرجم ويشوفوك شكون جا عندك وشكون ما جاش عندك، وشنو جبتي وشنو ما جبتيش، وحاضين ديك الحظيه الخايبة البنات. ايوا الله يهدينا وصافي، هادشي اللي كاين البنات، الله يهدينا. قلت لكم البنات باقيين كنتغداو، جاو هذوك الجيران مساكن، بقاونا باقيين كناكلو غير في السفه المريقه، لقاوها كالت صافي مساكن، وجلسوا كلاو معانا وبقينا تنضحكوا مجمعين. ايوا الحمد لله، الله يخلينا في صباغتنا. ايوا هذا اختي راه الطبسيل ديال الرجال. شوفوا الكود وشوفوا التاويل، اختي مسكينه راها تقاد وتقول ما قاديت، الله يعطيها صحيحتها. هذا البنات كاوكاو مهرمش، مقلي ومهرمش. عجبتني هاد الطريقة اللي تدير بالمعلقه، تبقى كل حاجة شاده بلاصتها، تيبقى اللوز ولا كاوكاو شاد بلاصتو، سكر glacé شاد بلاصتو، حتى شي حاجة ما كتحيد من بلاصتها، تيبقى داكشي مقاد وزوين. عجبتني انا هاد الطريقة. ما تنساونيش البنات من اللايكات. ال like البنات تيخلي غير الفيديو يطلع عند اكبر عدد ديال الناس ويقدروا يشوفوا، اكبر عدد ديال الناس يقدروا يشوفوا داك الفيديو. هادشي باش تيعاون ال like والاشتراك في القناة بطبيعة الحال تيطلع القناة. التعاليق تتحفز، تتخليك تزيدي القدام، ما تبقيش واقفة في بلاصتك تتقولي خصني نصور شي حاجة اخرى نحطها للبنات، نحطها لصحاباتي، حباباتي، العائلة ديالي الثانية. والله العظيم البنات الا ولينا كنحسبوكم عائلة ديالنا، العائلة ديالنا الثانية، اقسم بالله البنات الا راكم عزاز وغاليين. اي والله يدومها محبة يا ربي. المذاق البنات ما نعاودش لكم كيفاش جات هاد السفه، غزاله ما شاء الله. ايوا اختي عاد غادي ندوزو نصيبو الطبيسيل الاخر وندوزو نتغداو وصافي البنات. هادشي اللي كاين. وغادي نقطعو شوية ديال الدلاح، العنب البنات ما صورتوش لكم، كاين الدلاح وكاين العنب. المهم اخواتاتي هادشي اللي كاين. خليتكم فرحه الله، تهلاو ليا في راسكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله. مع السلامة البنات.